نبداو بوزير الشباب والرياضة اللي تعين توا. اللي يهمنا وزير الرياضة. وزير الرياضة اللي تعين، نحكيو على الكفاءة؟ لا اله الا الله. نحكيو على المستوى التعليمي؟ لا اله الا الله. نحكيو على الحزبية بتاعه؟ لا اله الا الله. اذا هذو الشروط كلهم اللي طلبهم السيد وزير المكلف ماهيش موجودة فيه.